في الصمت بنواجه الضوضاء الداخلية بتاعتنا بكل مشاكلها، بكل أمراضها اللي احنا أصلا بنهرب منها بإن احنا نتسحل مع الناس أو نتسحل في الكلام. فأنت في الصمت بتواجه كل الكلام ده، بتواجه فيه قبح بيطلع جواك وجوايا ممكن يألمنا جدا وجوده، لكن لو أنت مسكتش مش هتشوفه، لو أنت ما شفتوش مش هتعترف بيه، ولو ما اعترفتش بيه مش هتقرر تعالجه وتبدأ تاخد خطوات تؤدي لشفائك منه. سلام ونعمة، ازيكم؟ اتمنى حضراتكم تكونوا بخير. النهاردة معادنا مع الحلقة 16 من كتاب التدريبات الروحية للكاتب الامريكي دالاس ويلر. قبل ما نبدأ ما تنسوش تعملوا لايك وشير لو انت بتتفرج على الفيسبوك، وسبسكرايب وتفعيل الجرس لو انت بتتفرج على اليوتيوب عشان يوصل لنا كل ما هو جديد من تلخيص الكتب، الفيديوهات او فيديوهات التسبيح اللي بالجيتار. يلا بينا. التدريب الثاني من تمارين الامتناع الصمت، انك تعيش تقضي وقت في صمت، ما تتكلمش. انت ما تتكلمش وحاول ما تسمعش كلام، حاول تقضي وقت في صمت، ما تتفرجش على حاجة فيها صوت، ما تسمعش موسيقى، قضي وقت في صمت. وهنتكلم دلوقتي في أهمية وخطورة الموضوع ده. الكلام هو أكتر سلوك غير إرادي، يعني بيطلع بشكل عفوي يصعب السيطرة عليه. أكتر حاجة صعب تسيطر عليها موضوع الكلام. الكلمة بتفلت في لحظة، يعني أنت ممكن يبقى عندك شوية إنك تضبط غضبك، ممكن شوية تضبط توجهاتك الجنسية أو رغباتك أو رغبتك في حسد الآخرين أو إعجابك أو رفضك، ممكن تداري الحاجات دي. بس الكلام بقى أسرع حاجة عقلك اللاواعي بيعملها من غير ما يسيطر عليها. والكاتب بيأكد إن الموضوع ده لو إحنا اتدربنا نسيطر عليه بتدريبات من الصمت، ده بيبقى يعني بص انعكاس يخليك تعرف تأثر وتسيطر على موضوعات كتير جدا في حياتك انت التانية. يعني حاجات كتير تبقى صعب السيطرة عليها تبدأ تعرف مفاتيح السيطرة عليها، لمجرد انك بدأت بمفتاح السيطرة على لسانك العضو الصغير اللي بيفتخر ده، انك تسيطر عليه بالصمت. في الصمت بنواجه الضوضاء الداخلية بتاعتنا بكل مشاكلها، بكل أمراضها اللي احنا أصلا بنهرب منها بإن احنا نتسحل مع الناس أو نتسحل في الكلام. فأنت في الصمت بتواجه كل الكلام ده، بتواجه فيه قبح بيطلع جواك وجوايا ممكن يألمنا جدا وجوده، لكن لو انت مسكتش مش هتشوفه، لو انت ما شفتوش مش هتعترف بيه، ولو ما اعترفتش بيه مش هتقرر تعالجه وتبدأ تاخد خطوات تؤدي لشفائك منه. احنا لسه قايلين من شوية تمرين الخلوة أو الاختلاء، ودلوقتي بيتمارس معاه تمرين الصمت، وبيقول لك الاثنين دول تحسهم ولاد عم، تدريبين قرايب كده، ينبغي ان الاثنين يتمارسوا مع بعض، الصمت مع الاختلاء. الصمت مخيف، كلنا بنهرب من حالة الصمت الدائمة لأن الصمت مخيف. الصمت بيواجهنا بحقائق مؤلمة جوانا، بيواجهنا بأوجاع جوانا بنحاول نداريها ونشوشر عليها. الصمت بيفكرنا بالموت، حالة من الثبات، حالة موت بتبقى عايز تهرب منها. بتاخدوا بالكم لما يبقى حد مثلا عايش في شقة لوحده، وبالذات لو ست عايشة لوحدها، تلاقيها خايفة تقعد لوحدها، فتعمل ايه؟ لو عايزة تنام تشغل التلفزيون وتعليه، مع ان ده بيبقى مزعج ليها، بس هي بتقولك ده ونس. ليه؟ لأن الصمت بيفكرها ان هي وحيدة، بيفكرها بحالة من الموت، بحالة من الألم، بحالة من الوحدة. فدايما الناس بتدور على الونس اللي يداري على الدوشة الداخلية اللي هم نفسهم يشوشروا عليها. هقولها لكم في حاجة تانية، انتوا يعني هي هتبان كوميدية شوية بس خدوني على قد عقلي. فاكرين فيلم الكيف؟ لما كان محمود عبد العزيز ويحيى الفخراني راكبين مع سواق التاكس في اول الفيلم خالص، وكان مشغل اغنيه اسمها البيلي بيلي با، وبيقول له انت ايه الدوشه اللي انت مشغلها دي؟ بيقول له دي احلى اغنيه. قال له هي دي اغنيه دي دوشه؟ قال له ما احنا لازم ندوش الطاسه بدوشه ادوش من دوشتها عشان ما تدوشناش. هو يبان ان الموضوع هزار وضحك وكده وكلام، يبان ان هو كلام مسف شويه، ولكن الحقيقه ان الراجل ده قال على حاجه فلسفيه احنا كلنا بنقع فيها. احنا بنبقى عايزين نعمل دوشه تداري على الدوشه الداخليه بتاعتنا بدوشه ادوش منها عشان ما تدوشناش، فده غلط، كفايه دوشه بقى. في الصمت بنكتشف حقيقه مره جدا، ان اللي بيننا وبين ربنا قليل. بنكتشف ان الرصيد اللي بيني وبين ربنا اللي ممكن يخليني اتواصل معاه اثناء الصمت قليل، وده بيبقى حقيقه مخيفه جدا بنتألم منها لما بندركها. لما بنشغل دوشه حوالينا، فيلم وما نتابعوش، اغنيه وما نتابعهاش، بنبقى بنداري على فراغنا الداخلي اللي قد يكون احدى انعكاساته فراغ روحي على فكره. طب ازاي امارس التدريب ده بشكل عملي من غير فلسفه؟ الكاتب بيقترح ان احنا ممكن نقوم في وقت الفجر مثلا ساعه ولا ساعتين، درب نفسك في الوقت ده ان انت تصلي، تدرس كتاب مقدس، تكلم ربنا، اسكت خالص وتعامل بصمت مع كل الامور اللي حواليك. الميزه في الوقت ده ان كل الناس بتبقى نايمه، حتى الشوارع بره ما فيهاش دوشه، ما فيش صوت دوشه من اي نوع، فده وقت مناسب جدا للتدريب ده. زي ما بنتعامل مع اي تدريب روحي، ينبغي التعامل مع تدريب الصمت بنفس الطريقه، ان يبقى في صلاه اثناء الصمت وفي رجاء. وبرغم ان الموضوع يبان ممل وابقى مش عارف ايه اللي بيحصل في حاله الصمت دي، ويبان ان هو موضوع ممل جدا مش مفهوم، الا انك ينبغي تبقى مدرك من جواك ان النوع ده من تدريبات الانضباط هيؤدي لنتائج تحسنك على المستوى الشخصي والنفسي والروحي في المستقبل.
في رسالة يعقوب الإصحاح الأول يعقوب بيقول: إذا كان أحد فيكم دين، متدين يعني، وهو ليس يلجم لسانه بل يخدع قلبه فديانة هذا باطلة. بيتكلم في الرسالة دي، في رسالة يعقوب، عن اللسان كلام مرهب جدا. بيقول لك إن هو زي الدفة اللي بتظبط مسار وطريق السفينة. الدفة صغيرة جدا بس هي اللي بتوجه السفينة كلها. ويقول لك إن العضو ده عضو صغير ويفتخر ويضرب من جهنم، اللي هو علامة إن هو زي النار، نار حارقة أو نار قليلة أي وقود تحرق. وبيوضح قد إيه اللسان ده، العضو الصغير ده، يبان إن هو سهل ولكن السيطرة عليه في منتهى الصعوبة، وتدريب من أهم التدريبات الروحية. وفي يعقوب 3 برضه بيقول الآتي: لأننا في أشياء كثيرة نعثر جميعنا، بالقول يعني، إن كان أحد لا يعثر بالكلام فذاك رجل كامل قادر أن يلجم كل الجسد أيضا. وهنا بيوضحها لنا ان قدرتك على ضبط لسانك دي ممكن توصلك انك تبقى رجل كامل تقدر تلجم جسدك كله. في تدريبات الصمت انت بتتدرب ازاي تبقى شديد الملاحظه وتفكر بشكل مختلف. هيحس الكلام ده الرغايين امثالي، يعني انا من الناس اللي ممكن ابقى معبر وبحب اتكلم كتير لما ابقى قاعد مع ناس او كده. في الاوقات اللي ببقى مفرهد فيها او مش عايز اتكلم وبسكت، بحس باحساس ما بحسوش وانا بتكلم كتير، الا وهو ايه؟ بحس ان انا عندي قدره افهم الامور اوضح واعرف اميز اللي بيتقال اكتر واربط حاجات واوجد علاقات بين اللي بيتقال، وبحلل الامور بشكل اقوى. ملاحظاتك بتاخدها في الصمت مش في الكلام. ده بالاضافه ان احنا كبشر محتاجين حد يسمعنا اكتر ما حد يقعد يتكلم قدامنا. فلو دربت نفسك على الحاجه دي هيبقى عندك حته نجاح اجتماعيه حلوه جدا. ناس كتير متالمه لان محدش بيسمعها، هتبقى عندها الرغبه انها تتكلم معاك باعتبار ان انت بتعرف تسمع. وزي ما يعقوب الرسول قال في الاصحاح الاول: مسرعين في الاستماع، مبطئين في التكلم، مبطئين في الغضب. بنسبة كبيرة ساعات كتير بنتكلم عشان بيبقى عايزين نداري على ضعفات داخلية جوانا بان احنا عايزين نبان كويسين قدام الاخرين، وده احساس بعدم الامان من عندنا تجاه الاخر، ان انا عايز ابان بشكل كويس قدامه وعايز اشد انتباهه وعايز اسيب عنده انطباع كويس عني، لان انا مشغول بتقييمه ليا، لان انا مش ستيبل، انا مش عندي القدرة من الثبات الكافي اللي تخليني رأيه مش فارق معايا. لا، رأيه فارق. لا، لو قال عليا وحش تبقى مصيبة، هحس ان انا وحش، ولو قال عليا حلو هحس ان انا حلو. ودي كارثة، ان انا بعتمد على تقييم نفسي بان انا اقيمها من خلال رأي الاخرين فيا. كاتب اسمه ابراهام ارنولد بيقول: الناس اللي عندهم قدرة من الثقة في بعض والراحة تجاه بعض عندهم قدرة يقعدوا صامتين في محضر بعض من غير ما يتكلموا ويبقوا ما عندهمش اي مشاكل في ده. ليه؟ لان هم مش متوقعين ان حد فيهم هيقيم التاني تقييم سلبي، ولو حد حتى قيم التاني تقييم سلبي التقييم ده مش هيهز اللي اتقيم. بكده تكون انتهت حلقتنا النهارده. ربنا يدينا نعمة وبركة في حياتنا ونتعلم كلنا ونتبارك ونستفيد. اسيبكم في رعاية المسيح. سلام.